بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أجعلك بأسمائك الحسنى كلها الحميدة التي جعلت لا شيء جل خزي إذا طلبت بهن الحسنة حصلت وإذا صرفت بهن السيئات صرفت وكلمة الله التامات التي لو أن ما في الأرض من شجر أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمة الله إن الله عزيز حكيم يا كافي يا رؤوف يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قيوم يا عليم يا عصيب يا كريم يا وهاب يا بسيط يا جدوال يا مغوث يا مغني يا رحمن يا رحيم يا غني يا مغيث يا حنان يا جواد يا محسن يا منتقم اللهم اغني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن مسواتك وبفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين وأجعلك اللهم باسمك الذي لا إله إلا هو الجليل الرحمن الرحيم اللطيف العظيم الرزاق الغفور المؤمن المهيمن المميت الموجب الكاذب السامع الصادق الكريم ذو الجلال والإكرام ذو طوال المنان صلى الله على النبي عليه وسلم হে খোদা দয়াময় মেহেরবান, তুমি আমাদেরকে হেফাজত করো সমস্ত প্রকার বিপদ আপদ থেকে। যারা শহীদ হয়েছে মাবুদ, তুমি তাদেরকে জান্নাতুল ফেরদাউস দান করো মাবুদ, আমিন।